احنا سبعة هاي وياي وريثين، يعطوني كل واحد قسموها 170. ليش اكذب عليك؟ رحت احجز فاطمه، حاكي يوم ما اعرف شو. أي، بعدين أنا. ما من حجزت تحجز لي، بوق الجواز، بوق الفلوس والحزن. ما يكون خارج الوطن. قح اروح لك فدوه، هسه جيت وغفله، والحسين وذاعة محمد وذاعة السيد والقران، البارحة تعشينا تمام، هسه انتوا جيتوا غفلة، خاف تقولون لي كذا. لا ما تكون. خل افتح لك الثلاجة. خلاص هذا. افتح لك الثلاجة شوف فيها. ما بعد من اليوم فتحيه. والله العظيم قلت شلون؟ من اليوم أنا قلت انا شوف ما عندي فلوس. انا موجود بخارج، خلص كل شهر واخذ راتب والله من الشارب وراس. طيب ليش تجزاني 150؟ في والله في، خلاص لا. الله حبيبي، الله يرضى عمره عليك. وراتب شهري ومصر. بس خابرني مو تقطع. لا.